اللي نزلت في الصباح. يعني بزاف الناس كيسولوني، كيقولوا لي اسماعيل شنو واقع، شنو واقع. بغيت نقول لكم الخوت، بالنسبة لديك story اللي نزلت ابتسام، انا عندي مشكل مع ابتسام شحال هادي، يعني اللي كانت دير بيا شكاية شحال هادي، ماشي حتى دابا. يعني حتى بزاف الناس كيقولوا يعني حتى طلبت السماحة من الفنانة سعيدة شرف عاد نهار دير بيا هي شكايه. يعني بزاف الناس نوها بحال هيدا، ولكن هي ماشي بحال هيدا. المهم انا غلطت في شي حوايج ما كانش خصني نديرهم، وكنطلب السماحة من ابتسام بطمة ومن دنيا ومن عائلة بطمة كاملة ومن الفنانة سعيدة شرف. يعني كنطلب منهم السماحة كاملين حتى غلطت يعني في حقهم. وابتسام عندها الحق تقلق، حيت انا خرجت طلبت السماحة باسم بطمه، وبزاف الناس يعني عارفيني باننا انا ولد عم دنيا بطمه. انا بغيت نقول لكم بانني ماشي ولد عم دنيا بطمه، يعني بزاف الناس عارفين انا بحال هيدا، انا ماشي ولد عمها، انا غير fan فقط. كيف ما قلت لكم الخوت بانني انا دنيا ما كتجيني انا الناس، انا كنت عامل اسماعيل بطمه. انا كان كتبت، انا ما خرجت هضرت فمي، انا كتبت، انا ما خرجت هضرت ولا عملت فيديو ولا عايرت والديها ولا عايرت حتى شي واحد. انا خرجت كنقولها، يعني انا خرجت يعني كتبت واحد ال post ديال الفنانة سعيدة شرف، انا كتبت شي حاجة تحت منه وكنعترف انا غلطت، والانسان كيغلط وكنطلب من الناس السماحة. oui اكيد نطلب السماحة، علاش ما نطلبش السماحة؟ انا ديك السيدة ما عملت حتى شي حاجة، انا ديك السيدة ما شفت منها حتى شي حاجة ولا اذتني، ما جبدتني حتى شي حاجة. انا كنطلب السماحة من الفنانة سعيدة شرف، انا ما عملت حتى حاجة ديك السيدة. يعني انا ماشي يعني ديك الكتاب اللي كتبته، كتبت انا نزلت فيديوهات ما كانش خصني ننزلهم. يعني انا ديك السيدة ما عملت حتى شي.